هلو، اخيرا حصلنا هذا الكعك بعد شو اسمه، ماكو بقصم. هذا سمسم، ابو سمسم موجود الاصلي، يعني ابو حدوة الحصان تسميه، متوفر. بس هذا ليش قاعد تسألني على هذا البقصم؟ ما حد قام يسوي، كلش قليل. طبعا يسووه، اي صحيح. بس عندهم منتجات اللي اصابع مالحه، كليتشه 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 كليتشه. الله يرحمه، الله يرحمه. هاي خوش شغلة، هاي وراك حلو. لا لا، احنا هاي الاشياء ما ندورها. هاي الشغل مال ايام زمان. الله. ايام السبعينات. بالضبط. تعرف هذا زي الولد كندا هسه حاليا هو راد من هذا الكعك. تناخذ قاعد يزبد واحد صديق جاي من هناك صوغه، تخيل انت يعني. على كل حال عاش ليكم، هالاشياء لازم تبقى يعني. اشكرنا من نسيتها اني. بتيفورات من هاي الملونة، الالوان الشعشوعيه. عنده بقى كعكه بدهن الشهير، هذا نص الحجم ماله مال ايام زمان، كان قبل يجي هالشكل يعني، حتى ما يفوت لا بالاستكان ولا بال، هسه صار modern. هاي روح ليش؟ بس شوف هناك طريقه العرض، الاكياس العملاقة جامبو. بعدين جينا يم هاي الشاي على الصيف، قاعدين راح نقعد وشاي، راح نغمس كعك بنص العلاوي. احنا هسه بنص العلاوي، قاعد في مكان هذا الافران. هاي قطعة كعك بيدي راح اغمس. شوف مدى نظافة المكان. هاي كعكاية وهاي العملية، الجو بارد. طيب من هذاك هذا؟ ما اعرف. ما شاي مهيل. نم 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 نم، جنة. نم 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 نم، حق الوطا. سمعت القرمشة؟